هاي كربلاء المقدسة، الشغب حارق الدنيا كلها. مظاهرة سلمية في التربية وحارقين الدنيا هاي. والله يقول لك ليش صاروا العالم كلها هاي المظاهرات احنا واقفين سلمية ما نسوي. أبو خلي يرجعون لنا التربية. زين خلاص لا انا اجيب لك كرسي واجي. هذا خليه يقول مات. يقوم يشيل الولد ويرجع بالقاع 11 مخه بالقاع. وين السلمية؟ وين راك على واحد؟ ليش؟ وين السلمية؟ احنا سلمية. زين والله مشان استعمر. بس وين؟ والحسين طفل.